السلام عليكم حبابنا كاع اللي بغينا ويبغي الهامل. محل متواجد في مدينة نروما ولاية تلمسان. توصيل عندنا 58 ولاية. اليوم جيناكم فيديو جديد. الفيديو نتاع اليوم على لي سونداج. عندنا لي سونداج شابين بزاف. تبع معنا لي بوينتور كاين. مرحبا بالجميع. والتوصيل 58 ولاية. قلع اجي منا جماعة الخير. عندنا هاد لي موديل، بدي لكم بهاد لي موديل نتاع 200. هذا الموديل 230 230 لي بوينتور من 37 ل 41 من 37 ل 41. قلنا هادو 220 220 لي بوينتور من 37 ل 41 لي بوينتور من 36 ل 41. قلنا لي بوينتور من 36 ل 41. هادو نتاع لامبورطاسيون حاجه ما شاء الله. 36 41 البري 200 200 ألف. حاجة امبورطاسيون ماشي لوكال، حاجة شابة بالبزاف. قلنا من 36 ل 41 لي بوينتور. البري دار 200. 3 كولور، راه فيه كامل وفيه نوار وراه فيه الباج. حاجة ما شاء الله. هذا راه فيه قلنا كل موديل راه فيه 3 كولور. البري دار 210 210. حاجة نتاع لامبورطاسيون ماشي لوكال. تجي لا فينيسيون اهبال. موديل شباب جماعة. البري دار 210 210. توصيل 58 ولاية. مرحبا بالجميع جماعة. ديروا ابوني باش كل يوم يوصلكم جديد. عندنا بضاعة بقوة بقوة بقوة. جماعة الخير ديروا ابوني معانا. دير جام اللي يبغي شي حاجة لي فوتو راهم عندنا في فيسبوك بالبري ديالهم بكل شيء. مرحبا بالجميع. قلنا التوصيل عندنا 58 ولاية. البري 210. مرحبا بالجميع. لي موديل شابين بالبزاف. حاجة ما شاء الله. قلنا البري 210 210. هذا كيف 210. حاجة ما شاء الله. قلنا لي بوينتور من 36 لل 41 من 36 لل 41. حاجة ما شاء الله. موديل شباب فوالا. موديل شباب من 36 ل 41. البري 210. هذا 220 220. حاجة ما شاء الله. يجي سوليد هنايا، يجي سوليد لا سومان طرية اهبال لا كاليتي. حاجة ما شاء الله. امبورطاسيون ماشي لوكال. البري 220 220. كاين هذا كيف 220. حاجة ما شاء الله. يجي هنايا بلي بوطون فوالا. يجي بالسبتة. لي بوينتور من 36 ل 41. حاجة لامبورطاسيون في البلا. مرحبا بالجميع. قلنا لكم التوصيل 58 ولاية. اي استفسار ولا صيفط لي لا فوتو يوصلك الى الباب الدار. قلنا البري دار 220. قلع منا ديك مبقاوش فيه. هذا 210. قلنا لي بوينتور من 36 ل 41. راه كاين 3 كولور. راه فيه 3 كولور. 3 210. راه فيه 3 كولور. النوار راه كاين هذا في الكامل. قلنا لي بوينتور من 36 لل 41. ستيل شباب. يجي هنايا السبتة تجي طالعة الفوق. قلنا لي بوينتور من 36 ل 41. توصيل 58 ولاية. دير ابوني دير جام. رانا نديرو لي بروموسيون السول طومبولا. مرحبا بالجميع. قلنا البري هذا البري دار 200 200 ألف 200 ميل. حاجة ما شاء الله. لا سومان طرية. لي بوينتور من 36 ل 41. كاين هذا كيف 210 210. راه فيه باقي لنا فيه دو كولور. ها حاجة ما شاء الله. كي داير حاجة ما شاء الله طرية. لي بوينتور من 36 ل 41. امبورطاسيون ماشي لوكال. هذا فيه 3 كولور. فيه الباج النوار والكامل. حاجة ما شاء الله. لي بوينتور من 36 ل 41. جماعة الخير ديروا جام باش تكونوا ابوني معانا في لاباج. يطلع لك كل يوم جديد. راه عندنا كل يوم جديد. والتوصيل راه عندنا 58 ولاية. هذا قلنا 200 كيف هذا 220. فيه جوج سبتات. حاجة ما شاء الله. يجي هنايا بلاستيك. هنا يجي فيه لاستيك. لي بوينتور قلنا من 36 ل 41. لي بوينتور من 36 ل 41. هذا كيف قلنا لي بوينتور من 36 ل 41. حاجة ما شاء الله. موديل هادو قلنا لي موديل هادو راه فيه من 37 ل 40.
البري دار 150 150. هادو راه فيهم 4 كولور. النوار لي بوانتور قلنا من 37 ل 41 ل 40 البري دار 150. هادو 150 هادو كاع 150 150. لي بوانتور من 36 من 37 ل 40 150. 150 من 37 ل 40 150 من 37 ل 40 150 من 37 ل 40. مرحبا بالجميع. المحل المتواجد في مدينة نضرومة ولاية تلمسان. اللي ما يقدش يجي لعندنا راه عندنا التوصيل 58 ولاية. اللي يبغي يجي للمحل راه عندنا الفيديو يوصلك الى باب الحانوت. مرحبا بالجميع. قلنا هادو كاع 150 150. فوالا نمشيو للموديل نتاع اسبانيا. حاجه ما شاء الله يجي لا فينيسيون لا كل ما كانش. هاد لي موديل اللي غادي نفوتوهم دلوقتي نتاع اسبانيا. البري دار 310 لي بوانتور يجيو فيه من 36 ل 41. 3 كولور هادو نتاع اسبانيا. حاجه ما شاء الله 310. هذا 320 حاجه ما شاء الله. اللي يبغي حاجه مليحه حاجه لوكس 320. هذا باقي لنا هاد لا كولور والنوار ديالها نورمالمون باقيه. قلنا البري هذا البري 320 نتاع اسبانيا. حاجه ما شاء الله لا فينيسيون اهبال. هذا فيه دو كولور نتاع اسبانيا. حاجه ما شاء الله من 36 لل 41 320. كاين هذا 320 فيه 3 كولور النوار الباج والبلون من 36 لل 41. مرحبا بالجميع. البلا هذا يجي شويه هنايا عالي الاخر بلا وهذا شويه عالي عليه. هذا دار 330 330. توصيل راه عندنا 58 ولايه. راه فيه 3 كولور لي بوانتور من 36 لل 41. فوالا كاين هذا الموديل راه فيه 3 كولور. باقي لنا البلون والروج والبلو سيال. حاجه ما شاء الله. هذا دار 220 220. هذا راه فيه غير النوار. هذا فيه غير النوار. البري دار 150 150. هذا فيه دو كولور. البري دار 220. لي بوانتور قلنا من 37 ل 41 من 37 ل 40. العفو هذا من 37 لل 40 220. حاجه ما شاء الله. فوالا هذا دار 170. راه فيه غير البالج دار 170. 110 صندال 210 دي شويه عالي بالسبيتات. هذا موديل شباب مام جاي سوليد. حاجه ما شاء الله. البري 240 لي بوانتور من 36 لل 40. فوالا هذا دار 220. حاجه ما شاء الله. صندال اهبال. راه فيها 4 كولور نوار. كاين البرونز راه كاين الكري وراه فيها دوري. البري دار 220 لي بوانتور من 36 لل 41 توصيل 8. كاين هذا دار 210 لي بوانتور من 37 لل 40 من 37 لل 40 التوصيل 58 ولايه. باقي لنا لي موديل نتاع اسبانيا في المليح في العالي. حاجه ما شاء الله. تبعوا معنا مليح لي موديل شابين بالبزاف. تبع معايا. الموديل هذا راه فيه دو كولور. هذا راه فيه 3 كولور نورمالمون. راه فيه النوار. راه كاين هذا في الباج وراه كاين هذا في البلون. جماعة الخير هذا الموديل هو هذا. نجم تلبسو هكا عالي هنايا. هاد السبته تجي طالعه مقبوطه هنا. تبغي تلبسو هكا يجي موديل شباب. حاجه ما شاء الله. البري دار 370 لي بوانتور من 36 لل 41. موديل شباب. راه كاين الكلاسي نتاعو. الكلاسي راه فيه الماط وراه فيه الكلاسي. هذا دار 370 قلنا لي بوانتور من 36 لل 41. حاجه ما شاء الله. وراه كاين النوار. هذا تاع اسبانيا. حاجه ما شاء الله. تجي لا فينيسيون بال. كاين هذا تبغي نكملوا مع هذا دار 390 موديل شباب. هذا موديل شباب. كاين الباج راه فيه النوار. قلنا البري 390 لا فينيسيون شابه بالبزاف. لي بوانتور من 37 لل 41 من 37 لل 41. حاجه ما شاء الله. البري 390
ومرحبا بالجميع. باقي في الصندل هذا الموديل التالي اللي دار البري 400. موديل شباب في البي بي اس حاجه ما شاء الله. لي بوانتور من 37 لل 41. راه فيه 4 كولور، راه فيه هكذا في النوار والسومو والباج. فوالا باقي جماعة الخير، باقي هذا دار 370 لي بوانتور من 36 لل 41. راه باقي فيه دو كولور الباج والكامل. عندنا هاد السويلي سونداز حاجة بزاف كلاس، حاجة ما شاء الله. دخلني موديل جديد البري دار 230. مرحبا بالجميع. راه فيه الباج وراه فيه النوار وراه فيه السومو. جماعة الخير اللي يبغي اي حاجة في المحل يتصل بيا يوريني فوطو نوريه الموديل اللي كاين. الموديل اللي عندي نوري لك الا كاين. جماعة الخير تهلاو لنا في رواحكم، بارطاجيو لنا هذا الفيديو، ديروا ابوني معنا باش كل يوم يجيكم جديد، وتهلاو لنا في رواحكم. سلام.